الوطن اغلى مني واغلى من عائلتي واغلى من اولادي، هذول كلهم ولدي. ايش بعد ما اصير انا وياهم؟ احنا كلنا ايد واحدة، احنا عراقيين اهل الغيرة. قضية أبد نهائيا مو تعيين وتغيير وما أعرف شنو، لا، صارت القضية قضية وطن، قضية إسقاط نظام، احنا النظام ما نريده. أنا.